تعال يم هذا السوق، هذا مو بعيد، هذا السوق مو بعيد. الجزمة اذا اللي ما تفيد، الجزمة الربع متر ما تفيد، يراد لنا جزمه نص متر لازم توصل للركبه. البارحة غيبت جهالي، البارحة اسمح لي حبيبي، البارحة غيبت جهالي واليوم غيبتهم وباكر اغيبهم. ليش؟ ما تنمشي ابد، ما تنمشي. هسه انا سويت خابرت ابو الستوته، اجاني للباب، صعدني من الباب وجيتكم، وهسه راح ارجع وقف لي غاد، راح ارجع وياه. وبيناتنا الامام الحسين، بيناتنا الامام الحسين، ما ابالغ، ما ابالغ لين كاميرا موجودة حقيقة. ولو ما كاميرتكم بث مباشر كان هسه لزمتك من ايدك وخدتك تصور. هاي هنا من المستشفى التركي اهوار مال البصرة مدري مال العمارة، حولت يمنا، حولت يمنا الاهوار. زين هم مو اجونا صدام حسين ظالمنا واجوا هم مو صدام ظالمنا واجوا يشوفونا شارة من صدام. عمه انقص من صدام، بيناتنا الامام الحسين انقص من صدام صاروا هم. كان صدام واحد يحكي هسه 1000 صدام. هاي وحده. اثنين، الحكومة هاي الموجودة بسنتها وشيعتها وكردتها ومسيحها شلع، لا يخافون من الله ولا يخافون من المرجعية ولا يخافون من شعب، شيء واحد يخافون منه. واتمنى من كاميرتكم ومن الشعب كله، اريد من العالم يرفعون العلم الامريكي، لان هم ما يخافون بس من الامريكان يخافون، يرفعون العلم الامريكي. يا عم نريد نشتكي يمكم من هاي الحكومة، نريد نشتكي يمكم، لان انتم ابوهم، انتم عمهم، انتم جبتوهم. عم ما يخافون لا من شعب ولا من الله ولا من محمد، ما يخافون من كل واحد، فقط من الامريكان يخافون. فعمي يا شعب، يا مرجعية، يا الله، جيبوا لنا علم امريكي، خلنا نوقف يم الخضراء، نريد نشتكي يم الامريكان. ما يخافون من كل واحد. يقولون امريكا وعماله ما اعرف شو. يا عماله عمي، هي مال دروب يا عماله عمي، عمي يا عماله، هم جابوهم بعد اخوك، هم جابوهم قالوا لهم عمي تعالوا انتم قاعدين شلون الشطرنج. مو احتفلوا بخروج الامريكان، يا احتفلوا يا بعد اخوك احتفلوا. تدري ليش؟ لان كانوا الامريكان ما يخليهم يبوقون، طلعوا الامريكان على مود وحدهم يبوقون. يا بعد اخوك تعال روح للخضراء، تعال روح الكراده، عصابات بالحسين. هسه ماكو، اذا اجيب انا اعرف ناس تستولى على بيوت، اذا اجيب طاريهم باكر عقبك يقتلوننا حاله حاله كلب. هسه البيوت اي يسطون عليه يا اخي، ياخذون البيوت، انت فقير يشوفون لك رشيش، ياخذون البيوت، يجيب لك يسوي لك طابو. هسه هاي الحسينية اكو بيوت مال الناس كانوا ويا صدام شردوا، يسوون له طابو ويسوون له مدري شنو، يجون يبيعونه، يتحول ينباع، ذاك شارد خايف ينباع. هاي وحده. اثنين، هاي هنا الحسينية انا صارت بيه اذا قاع عليها حجز ما تنباع، يتفق وياه بالطابو، بعد اخوك بس شيل الحجز خله بيحه وبعدين رجع الحجز. عم ما فيها كفيلك العباس، عم مو الشيطان، الشيطان احسن من الانسان. عم الشيطان ما سوى مصايب الانسان، عم الشيطان غلبوه 10-0 بيناتنا العباس ابو فاضل، لا شيطان يلحقهم ولا كعبه تلحقهم. عمي احنا نطالب الامريكان، ما نطالب لا الله ولا محمد، نطالب الامريكان. استغفر مو مثلنا مصطفى احكي من ضيم، مصطفى ما بطران انا هسه من جاي احاكيك مو بطران، انا من ضيمي، من ضيمي. عمي تعال، لا طفل يطلع لا مرة تطلع، هسه فوق الركبة يلا اقدر امشي بالمي. يعني هي هاي احنا ردناها، الله لا يوفقكم بجاه محمد وال محمد. موتونا عمي، عمي بالحسين موتونا، عمي لو باقين على صدام اشرفنا، لو باقين على صدام اشرفنا والله العظيم مثله. عمي لو باقين على صدام اشرفنا، وكلكم احجوا، كلكم احجوا. عمي يا بعد يا بعد يا بعد، سووا لقاء طارق عزيز، سووا لقاء طارق عزيز، قالوا له انت عندك ناس سياسيين طالعه، قال لهم ما عندي سياسيين، عندي حرامية، ما عندي سياسيين حرامية. عمي، عمي بتنا والله، بتنا والله ملينا.